باهي شنو يقول خذا série de suite réelle. Exercice numéro 1. Créer une suite définie par i0 égale à 0, en plus 1 ou 1 plus en sur racine de 3 plus en carré, quel que soit n dans n. واضحة؟ أي. Ben, montrer que quel que soit n, en entre 0 et 1. هذاك نكتبوا الدوني على الطابلو. أي. Ben, On نكتبوا veut الدوني. dire qu'on suppose ou on va dire qu'on démontre. 3 étapes, non. 3 étapes, oui. نكتبوا الدوني u0 et un plus 1 هو 1 plus un sur racine de 3 plus un au carré. هذه راهي سيري أخرى راه. مش نفس السيري اللي راتتها لكم. اللي أنا هبطها المرة الأولى معناتها نقصد. كيفاش نعمل اريتي؟ وين الاريتي؟ باهي هاي يقولوا لي كيفاش نبين ان اونتر 0 و 1. On coule pour n est égal à 0. On a Ouais. une 0 égale à 0. Donc pour n égale à 0, on a U de 0 égale 0. égale à 0 وهو شبيه؟ Allez, on نحي البارتاج يا مساء. هاي نحيتها باش لازم تشوف l'écran كامل سينو ما عادش تشوف. Oui, 0 شبيه comprise entre 0 et 1. Vrai ولا؟ Vrai. Oui. On suppose que U0 égale à 0 inférieur à 1. Allez, on suppose que UN inférieur à 1. On suppose que EN Inférieur ou égal à 1. non entre 0 et 1 Rainer. Ah, il m'a cherché. D'accord. Et montrons EN plus 1 entre 0 et 1 ou elle tout simplement montrons Drachnay et voyons pour n plus 1 qu'est-ce qui se passe. D'accord. Oui. نحسبهم normalement ولا؟ Bien sûr. كيفاش نحسب شنو نعمل؟ مش احنا بنجي normalement n plus 1 هذيك n عوضها بالزيرو normalement هيك ولا؟ شنو هو؟ انت مانيش نسمع فيك. UN plus 1 عندي الفورمول نتاعي. غادي باش نعاود. غادي نعاود. مش احنا Mais on va montrer que normalement UN تعمل تولي n plus 1 هذيك باش تولي n 1 باش تعوض ال n بالزيرو فهمت؟ زيرو. نعمل UN plus 1 supérieur à 1 ونعمل UN plus 1 moins 1 وي. هكا. ومن بعد moins 0 ونكمل نخدم نشوف UN plus 1 UN plus 1 moins 0 واش بيه؟ c'est moins UN plus 1. ليه UN plus 1 moins 1 وحدها و moins 0 وحدها نقص اللي هي تاخد UN plus 1. ها شباه هاي ديجا راكبه بالصفر. هيك ها تو كيفاش باين راكبه بالصفر شبيه 1 plus U de N UN باش تقعد supérieur à 1 inférieur
inférieur à 1. بوزيتيف supérieur à 0. خير ما نعرفوه أكبر من صفر وين هو؟ هي صحيح أكبر من راه 1 بلس ان ما حاسب سبيريور يقال 0 ايش بيه؟ بيه 3 بلس ان كاري بوزيتيف. بوزيتيف يا راسي 3 معناها بوزيتيف. اساس باش نطلعوا الاي ان بلس 1 مسيو ها؟ معناها نبداو نزيدو فيها لين نلقوا الاي ان بلس 1 ليه حبيت نقول هذه بوزيتيف وهذه بوزيتيف دونك ان بلس 1 بوزيتيف وانا حاسب باش نبين ان بلس 1 بوزيتيف وحاسب نبين ان بلس 1 انفيريور 1 دونك شنو؟ مسيو يا اخي مش باش نبنيو بشويه بشويه شنو أنا بشوي ما هو باش نخرجوها اللي هي اكبر من 1 دونك نبداو باليو ان كل لا مره أكبر من 0 مش أكبر من 1 voyons pour n plus 1 alors c'est-à-dire montrons que n plus 1 entre 0 et 1 جيست لعبت باللغة وكهو نوصل هذيك لازم نبداو بشويه بشويه نخدموا فيها لنوصلوا هكيكا شنو ولا شوي تو ما تنجمش تبين n plus 1 أكبر من 0 مسيو نخرجوا من اليو ان اللي نوصلوا لليو ان بلس 1 اما ما نجموش في الحاله هذه نجموش يو ان لازم تخرج من ال ان ما عندكش ال ان عندك n plus 1 باهي ما تقدر كيف تعمل ان باش تبدل الان بالان مونزان شكون قال لك ان مونزان ديفينين هنا التالي يبدا من ان يقال زيرو باش تعمل لي ان مونزان باش تحط لي الان يقال زيرو تعطيك او مونزان شكون قال لك ديفيني ما نعرفش انا البروميير تيرم تاعي زيرو تفهمني ولا لا؟ اوكي فهمتك دونك باين ان بلس سوبريور يقال زيرو ديجا او ان شبيه اكبر من زيرو 1 بلس او ان اكبر من 1 ما نحاش بها اكبر من زيرو واللي تحته اكبر من زيرو دونك هذه اكبر من زيرو وهذه اكبر من زيرو باش تعطيك ان بلس 1 اكبر من زيرو وكيفاش نبينوها اللي اصغر من 1 تعمل ديفيرونس ان بلس 1 موان 1 بيان سور باش تستحق ليبوتيز دو ريكورونس لو ان انفيريور 1 باش تستحق تعمل ديفيرونس ان بلس 1 موان 1 داكا ما يبارك كي نحسب انا ان بلس 1 موان 1 تعطيك نعاود بشوي تبدلها المقامات وتعوض نورمالمون. نعاود بشوي 1 بلس sur 3 plus EN carré. ما تعملها يعني باش تقعد من فوق تهز الراسين يعني ولا تولي مو الراسين هذاك باهي مو راسين ديريكتومون ما ناخذ كيكه انا بليتان مو راسين ديريكتومون اي باهي نوضربو في الكونجيغي الكونجيغي باش نجم نحيو الراسين من اللوطة ولا نحي راسين من فوق باهي نضرب انا الفوق واللوط باش نضرب في ال A موان بي باش نضرب في ال A بلس اي باش تعطيك راسين ثم صوت راسين دو 3 3
1 plus un plus bloc statique. A moins B facteur de A plus B, ça fait 1 plus A carré. carré moins B carré. معناتها هذه 1 plus un au carré. Moins racine de 3 plus un au carré. moins B carré, A moins B, A plus B, A carré moins B carré. Moins Un au carré. moins 3 moins un carré تاخذ هذا. أي ما فما moins. أي نحل هذه 1 au carré plus 2. تولي لنا 1 plus 2 UN au carré UN plus UN au carré. واضح تبلو منها؟ واضح monsieur. ها؟ واضح. باش تعطيك 1 plus 2 UN plus UN carré moins 3 باش نعمل simplification. ها؟ باش نعمل simplification بال UN carré. نعملوا simplification بال UN carré. هاي باش نعمل simplification بال UN carré. donc UN carré وال UN carré تتنحى. تبقى لنا كان 2 UN moins 2. شفتوا هذايا ما نحبش نكتب برشا خاطر هي انا كان استحقيت باش نكتب تو نكتب هذايا. ذاك نخليوه هو بيدو يعني ما يقلقش ولا؟ هذاك كله بوزيتيف. نسميه دي دينوميناتور. اوكي. داكوردو. وهذه ايش تبقى هنا؟ تبقى موان 2 انا دو فاكتور دو ان moins 1. باش نخرجوا دوم فاكتور دو ان moins 1 sur sur D. D. هاي هو Et puisqu'on a fait l'hypothèse de récurrence et les UN supérieur à 1, on a peut-être la positive. Donc UN plus 1, peut-être la positive. Donc peut-être la UN plus 1 supérieur à 1. تطلع بوزيتيف. كيف شو بوزيتيف؟ ليش تطلع نيجاتيف بالعكس؟ أي نيجاتيف. تطلع نيجاتيف. نيجاتيف. أي. انت قلت كل شيء صحيح وصلت للكونكلوزيون قلت غلط. كار UN inférieur à 1. inférieur ou égal à 1. كان جات ستريكت تحط ستريكت. اوكي. ودي ايش بيه هذا ماي بوزيتيف. بوزيتيف وكله بوزيتيف. وهذا بوزيتيف وهذا ماي بوزيتيف. اي دو ان اكبر من 0 1 بلس اي دو ان تقعد اكبر من 0 دونك باش تضرب حاجه في حاجه زوز بوزيتيف باش يعطيك بوزيتيف والدو الفوق بوزيتيف دونك هذه كلها بوزيتيف مضروبه في حاجه كي نيجاتيف دونك تعطي نيجاتيف. Donc, pour n plus 1, c'est vrai. Hein? Donc, on a eu de n entre 0 et 1. D'accord? Hein? أي Ben? Arrête de faire mon... أي سؤال. ايه. بالأخبار القص. ليه؟ Donc, des différentes, bien sûr, des différentes zéros. Mais le n supérieur ou égal à 0. Donc, n carré supérieur ou égal à 0. Donc, 3 plus n, elle est supérieure ou égal à 3. وهذه elle est supérieure égal à 3. وهذه elle est supérieure. Ne s'arrive jamais. Elle est supérieure égal à 1. Donc, elle est supérieure aux racines. Hein? Elle est supérieure à la racine de 3. Ou elle est supérieure à 1 plus racine de 3. Donc, 1 plus racine de 3 fois racine de 3. أكبر من 1 plus racine de 3 fois racine de 3. Ça va? لا إجابة.
سافا مسيو بعد. مسيو أنا نعرف ميثود أخرى ما نعرفش اسكو صحيحة ولا غلطة. شكون يحكي؟ شيماء. هاي قل. فما نعم نطلعوا UN plus 1 sous forme A plus B sur مثل هنا racine de 3 plus UN carré ونعملوا par identification نطلعوا ال A ونطلعوا ال B. مش في الكهذا هي طويلة شوية أما توصلنا. في الكهذا نجمو نخدمو بها أي باش نطلعوا الديفيرونس معناها ولا باش نطلعوا ال UN plus 1 supérieur ولا inférieur à 1 نخدمو بها. جي كون ايدي تنجم تخدم باش تطلع ال A وال B تقصد انت. نجم يجيب لك يجي اكزرسيس اللي هكا نتصور مش تخدمها وحدك بالA وال B في كستيون. اي انا خدمت بها ديجا اما هاني قلت لك هي صعيبة اطول معناها من الميثود هذه. ليه ولا وحدك خدمت بها في كستيون ديريكت؟ هو ثم خدمتها في اكزرسيس نتفكر هو طلب مني معناها نطلعها. اي بيان سور مادام طلب منك خاطر سينو ما تعملش الميثود هذيك ما نجمش تطلع في اكزرسيس ليه ما تنجمش تخدم بها ديريكت معناها في كستيون كيما هكا. هذاك وحي يهبط عليه الوحي وقتها. نو هاي نعرف فما اكزرسيس تو نشوفهولك شفته في الكتاب شفت اكزرسيس في الكتاب بالفورمه هذه في باك مات عطا A وعطا B حاجة هكا وعلى راسين فما حكاية هكا شفتها في الباك مات مي هذاك اكزرسيس لي معناتها مثلا باش تخدم باش تطلع باغ ايدونتيفيكاسيون ديجا ما تبدا خاطر قبل وزوز ولا كذا اسئله مش مسيو قال لك لازمك تخرج UN وحده ومن بعديك تبي تخدم بها تبني عليها هي. انا هذا كيفاش نحكي قبيله مش ديريكتومون نعملوا تطلع لنا الريزلtat ديريكت معناتها مش نقعدوا نعملوا في الامور هكا. كي تبدا الEN سير كوتي سا مارش با ما تنجمش. اي ما نجموا نخرجوها مسيو UN طريقه ما واحده عندك UN+1 ما تنجمش. EN في هذيك مسيو نحكي ما لازم. المهم تقصد يعني تبدا من UN باش توصل لل UN+1 باش خرج لي UN en fonction de UN+1 هكاك هي ومن بعد لا يعني تبدا تعمل UN inférieur à 1 بعد تعدل الكاري من بعد تزيد 3 تعمل الراسين اللي توصل يعني هكاك. بالله عاودني لحظه خلينا نمشي معاكم بشوي UN شو هوني ما تنجمش في الكا هذايا على خاطر عندنا UN من فوق ومن اللوطة كي تبدا عندنا UN نشيلها بالك نبداو نخدمو UN بلس 3 ومن بعد نكملو الراسين ومن بعد راهي والكار هنا ما تنجمش. اي معناتها فما نجم تعمل لانفيرس ومن بعد تضرب في بعض. تنجم شنو قلت لي تعمل لانفيرس تاع شنو؟ خاطر هي قالت تكون UN من فوق ولوط نجم تعمل لانفيرس ومن بعد تضرب في 1 بلس UN. تعمل لانفيرس بعد تضرب في UN+1 اي هي باش تخرج لك UN+1 من الجهه الاخرى. لا هي نتصور تقصد اللي خاطر ساعات في اكزرسيس يعطينا باغ اكزومبل UN ما بين 2 و 5 ولا حاجه كاكا مش زيرو ساعتها نعملوا كالونكادغمون هكاكا ونبقوا نخدموا للي نوصلوا ل UN+1 اما كي يعطينا معناها زيرو سوبيريور ولا انفيريور زيرو نورمالمون نخدموها هكا. اي تنجم تخدم هكا ولا تنجم تخدم حتى بالميثود اللي قالتها مي مش في الكا هذا هذه سهل. ما UN+1 بطبيعتها هي inférieur à 2 UN+1 inférieur à 2 شنو انفيريور 2 هي UN+1 هي عندنا UN هي اي انفيريور 2 باش نعمل بها انا انفيريور 2 من بعد يعني كي نضرب ما تطلعش ليك ال UN في الشيره الاخرى. قلت لي انت انا نعرف هاكا انفيريور يقال 1 دونك بلس 1 انفيريور 2 ومن بعد هي بعد نخدموا UN inférieur à 1 ومن بعد نتعادلوا للكاري ومن بعد نضرب 3 ومن بعد نتعادلوا للراسين ومن بعد نعملوا لانفيرس ومن بعد نضربهم في بعض. في الحالة هذه ما نجموش
يلزم تكون حاجة واحدة. فما بروفيل كلهم بوزيتيف. إليميناسيون يو إن. فما بروفيل يعملوا إليميناسيون يو إن واحدة منهم، ينحيو الفوقانية، ما عرفتش كيفاش ينحيوها، يخدموها وكل شيء، ومن بعد ديكا تولي حاضرة معناها، فهمت؟ واحد قال له وين ودنك؟ قال له هاي هذا اكبر من زيرو، هذه اكبر من زيرو، هذه اكبر من زيرو، دونك الكوسيون سوبيريور زيرو. لا ماهيش على الزيرو، على الان، على الان. ميم افيك لو ان تعمل ديفيرونس، ولا تضرب الكونجيغي ولا تعمل ايدونتيفيكاسيون. مي افيك ليدونتيفيكاسيون لازم يكون اكزرسيس ليي قبل يعطيك زوج اسئله ولا ثلاث اسئله باش تخدمهم باش تنجم تخدم. نجمش منهم كيستيون وحدك راه. هذه كيستيون ديريكت ان اوتر زيرو ان، باش نقعدوا واحدين في الهنا. غير سيرتو نلقاو كاكي هكيكا نخدمو بها. ها؟ نلقاو كاكي هكيكا نخدمو بها. تو نهبط لكم اكزرسيس كما هكاك، تو ولا جا لكم على اكزرسيس ونخدموا به، مش ديريكت، ما يعطيكش كيستيون ديريكت راه. أي سي. باهي كيستيون 2. باش تعملي لها ديكومبوزيسيون، سي سا، باش تعمل ديكومبوزيسيون، ما لازم هو يعطيك لازم يعطيك الديمارش باش تعمل ديكومبوزيسيون. تعرف شو معناتها ديكومبوزيسيون ولا؟ تفكك. هكاك. باهي كيستيون 2. C'est possible. Montrons que quel que soit n, n plus 1, c'est bien. Quel que soit n, hein? كيفاش هذا؟ هي إذا n plus 1 supérieur 1. supérieur. نعطيكم وقت تفكروا شوية. أي. فكر. مش عندنا ان entre 0 et 1. ان entre 0 et 1 اي، ومن بعد نوليو هذيك يعني نوليو نحطوا نخدموا باليو ان وحدها، نعملوا 1 plus un sur لا بعد اثنين. لا فكر. نجمو نبينوا اللي راسين 3 plus ان au carré inférieur à 2. كل مرة نزيدوا حاجة في هذيك يعني. لازم على خاطر شنيا هي كيف هو مونطري شنيا هي اللي 1 plus n sur عاوز لي ان بلس 1 بالفالور. تنحي الان بلس ان معناتها باش تبين اللي 1 باش تبين اللي راسين دو 3 بلس ان كاري انفيريور ا 1 دومي انفيريور ا 2. راسين دو 3 بلس ان كاري انفيريور ا 2. وي كيفاش تبين راسين؟ علاش انت عملت سامبليفيكاسيون ما قلبتش السين؟ على خاطر 1 بلس ان شباه بوزيتيف أكبر من زيرو bien sûr positif. Donc نجم تعمل simplification et équivaut à dire, équivaut à montrer que 1 sur supérieur à 1 demi. لهنا car 1 plus en supérieur
strictement à 0. D'après question 1. Oui, monsieur سهلة. تولي مش عنا احنا نضربوا نجموا حنايا نضربوا يعني. 3 plus un au carré Hein? supérieur à racine de 3. Racine de 3 plus un au carré supérieur à racine de بشوي شوف ديما المات ستيب باي ستيب اي كو فوا مونتري شنو نجموا نعملوا 1 fois 2 3 plus un au carré ou 2. شبيه 2 فازي هي عنا un au carré inférieur supérieur à 0. معناها 3 plus un au carré supérieur à 3. معناها racine de 3 plus un au carré supérieur à racine de 3. Ou racine de 3 inférieur à 2. سوبريور قلت انت هي أنا هي ما. عاود لي عاود لي باهي عاود لي un على الطابلو شوف عنا ال un supérieur à 0 ها معناها un au carré supérieur à 0 معناها 3 plus un au carré supérieur à 3. هاي شام بيه سوبريور ما حسيتش بيه سوبريور inférieur نخدموا بال1 مش بال3 مش ب0. عنا UN inférieur à 1 يعني UN carré inférieur à 1 يعني 3 plus UN carré inférieur à moins 2 كي نعملوا لها racine تولي racine de 3 plus UN carré inférieur à 2 c'est tout. هاي متى بهذيك باش تخدم اون شنو هي اون في ان انفيريور على 1 يعني في ان كاري شنو inférieur à 1 يعني 3 انفيريور على 4 فماش موان 2 في الحكايه كيفاش يعني كان؟ باش نعمل اسمي راسين باش تولي 2 باش تخرج. أيه شبيه انفيريور 2 هادو à 2 انفيريور او ايغال ولا انفيريور في الكيستيون الاولاني نورمالمون شنو يعمل ايغاليتي فما ايغاليتي انفيريور ايغال فما ايغاليتي ما نجمش دقيقة برك علاش ولات ستريكت pourquoi devient strict oui elle devient strict elle est inférieure ou égale صحيح devient strict علاش خاطر 1 plus ان أكبر ستريكت من 0 دونك شنو عندنا ال ان بلس 1 ما ايكيفالونس كان عندك هذه دونك باش سوفي تعمل لانفيرس ترجع لهذه تضرب في ال 1 بلس ان بلس 1 تلقى هذه صافا elle devient strict على خاطر ال 1 بلس ان strictement supérieur à 0 فهموا فيها؟ بيت مرة تكتب او يقالوا مرة تكتب ستريكت او ايغال على خاطر في الكيستيون نيميرو 1 شوف انفيريور او ايغال يا ديجا الانفيريور موجوده وليغاليتي موجوده مي انفيريور ستريكتومون ماهيش موجوده تنجم حتى انفيريور ايغال ديجا تنجم تعمل العكس ها الانفيريور موجوده تفهم فيا انفيريور ايغال تعطيك انفيريور مي انفيريور ما تعطيكش انفيريور ايغال تفهم فيا علاش باغ اكزومبل ما نعرفش انا 5 انفيريور ou égal 6 l'inférieur موجود 5 il est inférieur à 6 ولا لا
ماهيش إيجال. ماهيش égal 5 différent de 6. l'inférieur و égal تعطيك inférieur موجودة والإيجاليتي تنجم تكون موجودة مي inférieur strict تحط لي أنت inférieur strict ما تعطيكش إيجاليتي تفهم فيا؟ هاي سي تنجم تلقى إيجال 5 inférieur إيجال 5 ها ماشي و إيجال واحدة منهم inférieur ou égal 5 égale 5 mais ماهيش inférieur strict فهمت ولا؟ Bien. Question 3. Déduire les variations de la suite U de n. Les variations. U de n plus 1 moins U de n. Un plus 1 moins un. Question 3. كيفاش ان بلس 1 موان ان؟ قداش عندنا نقراو اقل من ساعة ونص. باهي كيفاش ان بلس 1 موان ان؟ كيفاش لي فارياسيون؟ هي مس باش نسمع فيك. عاود لي. عندنا هذه ولا لا؟ كيفاش باش نبين الفارياسيون تاع ان بلس 1 موان ان؟ عندنا هذه ولا لا؟ هاي ان بلس 1 موان ان كيفاش؟ من هذيك راه توقش. قالك ديدوير على خاطر. كيفاش؟ قولي لي U n plus 1 fois 2. كيفاش؟ Moins 1. Pour le U de n plus 1 moins 1 supérieur à U de n. أخي ان plus 1 moins un. Voilà, supérieur à 1 plus 1 sur 2 moins 1. C'est vrai? Oui. Oui. Moins U de n, 1 plus n moins 2, n sur 2. 1 moins 1 sur 2. 4 moins 2 et 1 plus 1, تعطيك moins 1 plus 1 sur 2. Ou 1 moins 1 شبيه؟ 1 moins 1 moins 1. Inférieur. Oh. Supérieur à 0. Supérieur égal à 0. Oh, égal. Mais question longue, car. UN est supérieur à 1. D'après question 1. بينا UN plus 1 أكبر من UN ولا لا؟ يعني croissante. Donc UN ايش باه؟ Croissante. Croissante. Elle est croissante. Montrons que elle converge. Et calculer sa limite. كيفاش نبين elle converge باش نحسب الليميت نتاعها؟ نبينوها ماجوري. Croissante. Elle est majorée. Elle est déjà majorée par 1. Ou croissante. Croissante majorée, donc elle converge. Comment on calcule la limite maintenant? عاود لي مسيو ربي قصت عليه كونيكسيون. Montrons que n converge. Quatrième question. En converge. En شبيه؟ Majoré par 1. En d'une part. Elle est majorée par 1. Et croissant. D'autre part. Majoré. Donc. Convergent. Converge.
converge vers un réel L. كيفاش نحسب ال L؟ نعملوا ليميت في ال ان كيفاش تعمل ليميت؟ ما عندكش ال N، عندك N بلس 1. كيفاش؟ ليه؟ انا تو البارتيات اللي في الزوز في الكور ما قريتهمش، قلت ما عملتهمش توا رابير. سويت ادجاسون تيوغام. ما قلنا. باهي، كان عندي UN défini par UN plus 1 et F de I de N, ولا لا؟ كان عندي UN plus 1 et F de I de N. الF de I de N, F de X شكون نجم نختارها؟ هي 1 plus X sur racine de 3 plus X carré. Et vérifiez bien F de I de N égale N plus 1. Ça ولا؟ صحيح. F de X نختارها 1 plus X sur racine de 3 plus X carré. Ça ولا؟ Donc نعمل F de UN نلقى UN plus 1. عندي hypothèse لازم أنا يكون عندي زاد. اللي UN converge vers elle, ولا إيه؟ Donc عندي UN converge vers elle déjà. لازم F continue en Voilà, L. N plus 1 et F de N avec F de X au 1 plus X sur racine de 3 plus X carré. لازم تكون F continue en L. F continue en L. لازم F et continue en L. hypothèse هذا ولازم حاجة أخرى F continue en L. Les conclusions. كانت انتم تعرفوا. En principe نشوفوا F de L égale L باش نلقوا limite. F de L est une solution de l'équation F de L égale à L, mais fait ma conclusion. Conclusion. Et les L. Ok, mais je fais le tableau. Appartenant à domaine de UN. Avec conclusion. والثاني élève de L. معناتها شو معناتها L est une solution de l'équation F de L égale à L. Est une solution de l'équation F de L هو L. C'est fait? Oui, monsieur. معناتها تبين أول حاجة UN converge vers L. في الhypothèse continue. وتبين ال F continue en L. وبيان سور ما تنساش اللي لازم تكون UN définie UN plus 1 égale à F de N. Donc, avec deux conclusions, L dans le domaine de UN et L est une solution de l'équation F de L égale à L.
دونك سي انت باش تخدم اف دو ال ايكال ال وتكالكيل تعمل كالكول وتعمل ديفلوبمون اكسيتيرا، طلع ال نتاعك بيان سور، طلع ال نتاعك باش يعطيك 2 كا 3 كا ما تعرفش قداش من ال، مي ليسونسيال ال لازم تكون في الدومين، اللي مش في الدومين باش يتنحى ريجيتي. تنجم تعمل ايكواسيون دو سكوند دوغري ولا دو troisième دوغري ولا ما نعرفش فهموا فيها. اي un peu compliqué. درس سويت ما مسيو درس السويتش بيه ماست ياسر ما عجبنيش. مصر كي نحيوها مسيو بالرسمي من الدروس اللي يتنحاو، كان نحيوه ما هما 50% من الدروس باش يتنحاو، كي يطلع درس السويت تبعها. اي ناوي اي بلاش باش نحكي. كاي وانا نقول هذا غيبة. باه هاي كي يطلع الدروس اللي باش ينحيوها في البروجرام. سويت ما يتنحاش، ما يتنحاش السويت. مالا شنو باش ينحيو حاجات أخرى، ما فهمتش شنو باش ينحيو. على فكرة قال مش باش ينحي أصلا كيف باش نقرا، قال مش ما باش خدتوش كامل البروجرام. قال باش يزيد من بعد في العطلة. شنو ما نعرفش عليه. يزيدو مش باش يوصل يكمل البروجرام، مادام باش نقراو نهار بنهار مش باش يكمل. لازم نقول هاي ما يكملش، صعيب يكمل. إذا كان باش تقرا نهار بنهار، إلا إذا كان الجمعة مش قال 25% مسيو باش ينحاها، قال 25% باش ينحاها. 25% اي يتنقى مش 25%. ما فهمتكش. هيبة تحكي 25% تاع مسيو. ها؟ أنا نحكي قلت لك 25% في بالي باش يتنحى من البروجرام. 25% من البروجرام ينجم ينحي 25، أما 50 صعيب شوي في الباك. صحيح. هي حتى 25 باش تولي بوليكاب وتعد. ثم ضرورة ثم حكاية، ثم ضرورة في الحكاية. هي أصلا كورونا ماشي تطلع مانيش باش نقرا. كاين ضربت في برشا ليسيات ما عادش نقرا. سي ديجا هذيك بديت. ربي بعدها عليكم إن شاء الله. آمين. مش من قلبي. قلت لك آمين أما مش من قلبي. عليه تحب تجيك؟ ليه نحب نقرا. قريت هكا قرا يزيكم العطلة 6 شهور عطلة يزي. باهي كملوا كيستيون يزي. كيستيون 5 حاولوا فيه يا هاي نكملوا هاي. ولا ما تحبوش تكملوا سي بون تي ورامك هاو وقفنا. ليه هاي نكملوا. اوكي باهي. باهي الآل لهنا وين يخدم الآل؟ قولوا لي شنو هي الدومين بتاع يو ان؟ زيرو معناتها هاي فالور بعد الان ولا قبل زيرو ما نقبلوش. اي واذا كان باش تلقى دو فالور ال والال بريم اونتر 0 1 زاد ما نقبلهاش زاد. لازم ال وحده. لا ديفينيسيون تكون كونفيرج كي يبدا ليميت فيني و اكزيست اونيك واحد برك. ونو تولي ديفيرج هذيك كيما الاخرى موزان بيسونس ان مره موزان مره شنو؟ ديفيرج. انا قاعد ليميت ما عندهاش ليميت. ما نحن كنا كونفيرج لازم نلقاو فالور واحد في 0 1 سينو انا غلطت في الكالكول والي. ناخذوا الاف دو اكس شكون؟
1 plus x sur racine de 3 plus x carré. Oui, soit f de x. Sur racine de 3. x كده. هذه شبه الاف. Défini sur R. Elle est définie, elle est bien. F est bien définie sur R. ما عندكش حتى مشكل. Elle est définie. En particulier, oui. 0, 1. 1. Et en particulier, oui. بالآل. بالآل. خاطر انا حاسس بها كونتينيتي اون ال الاخرين اون سون فو ميمنيش وقلنا ال دون 0 1 اي حاجه في 0 1 باش تكون كونتينيو فيها معناتها داكوردو دونك نحسب انا تو نحسب اف دايري على ال ونعمل نعمل شنو ديفلوبمون كل شيء ونطلع ال نتاعي داكوردو ما يخليكم تحسبوها في الدار ولا نحسبوها نحسبوها سوا كاع ما تقولوش ليه alors L est une solution de l'équation f de L égale à L. Donc, on calcule f de L égale à L. On calcule f de L égale à L. F de L égale à L. équivaut à dire شنو؟ طيب حاولوا أنا حاولوا يا 1 plus L sur 1 plus L sur 3 plus racine de 3 de 3 plus L carré égale à L. 1 plus L sur racine de 3 plus L carré et L. اسمعوا ديما كي يبدا عندك راسين حاول تخلص منه دونك équivaut à dire نعمل كاري 1 plus L au carré هي شنو هي؟ هي 3 كاري L carré fois L. fois L carré fois L carré. أنا عملت كاري أي حلها دونك 1 au carré plus 2L plus L au carré. تعطيك Égale à 3Z au carré plus L à la puissance L à la puissance 4. 4. Mais مش تعطيك هذايا كي تهز الكاري من هنا moins 2Z au carré Plus 2z 1 plus 2z égale à 2z carré plus L4. لا هذه كل مع بعض كل مع بعض moins moins 2 moins L à la puissance 4 égale à 0. يا زهور ايش بيكم ركضتوا تعرفوا
سي كنت عبت ولا نقص راني ما نقولكمش. نجم نكون نعملو متاع فاس 1 بلس 1 موان ال او كاري موان ال كاري كل او كاري. اعمل ايش تعمل ترى كل ترى كيفاش نحاول نحطوها فاس الكاري نتاعها تولي تولي موان هاي ال حاول كاري كاري كيفاش موان ال كاري كلها او كاري. موان ال كاري كل كاري باش تجيك ومعاها بلس 2 نورمالمون. تجيك فهمت. Monsieur, ouais, un racine en principe, l'équation. Racine. Hey. 1 plus 2, ça fait 2 moins 2, 0, 1 moins 1, racine, oui. Je t'avais dit. بالزيل حتى هذيك بالزيل اللي قلت عليها هاني مسيو. تابعوني في هذه. تابعوني في هذه. كي نهز نحب نحط ال 4 هو ال 1 باش نضرب في السيني موان الكل. دونك ال 4 moins 1 moins 2L plus 2L carré. C'est vrai. Moins 2L facteur de 1 moins L. Moins 2L plus 2L carré. L4 moins 1. C'est vrai. والL4 هذيك كي نعمل هنا moins 2L facteur de 1 moins L. Moins 0. Et je n'ai 1 moins 2. Facteur de 1 plus B. L carré, ماشي L. L carré. Oui, merci. وتقعد moins 2L facteur de 1 moins L. Donc, شنو خارج الفاكتور؟ L fois L plus 1. هذه شنو نجم نكتبها؟ L moins 1. L moins 1 L plus 1 L moins 2L 1 moins L 0. Ça va? C'est un facteur, c'est L moins 1 ولا هذه نحطوهاش بلوس 2L ونبدلو سينيو من داخل تولي L moins 1. كيف باش تخرج L moins 1 تخرج معها سيني موان تقعد 2L ما نقلقش. هذيك كله كيفاه. دونك تخرج L moins 1 هو فاكتور شو يقعد لك؟ L plus 1 L plus 1 L au carré plus 1 L au carré plus 1 moins plus 2L. خرجت L moins 1 خرجت L moins 1 plus 2L. هذا زيرو ولا لا؟ شنو هي؟ équivaut à 10 L moins 1 est 0 ou bien avec كلها Égale 0. Est-ce que هذه l'équation هذه تنظروا لها قاعدين؟ Oui. لازم تكون 0؟ لا. Elle toujours entre 0 et 1 معناتها هذه strictement supérieure à 0 وهذه strictement supérieure à 0. كونتيتي نقولوا هذه سي 0 نقولوا هذه 0 وتزيدها كونتيتي اكبر من 0 باش تعطيك اكبر من 0 0 امبوسيبل هذا. Donc, elle a 1. Car elle T'as rejeté. appartenant à 0 1
يعني L égale à 1. Donc L égale à 1. وين converge ici? Vers 1. Le 1. vers 1. كاو اليوم. فهمتوا ولا؟ Ça m'a fait peur, on a capture. Oui, bien sûr. هاو مشيو تنجم تبعث لنا ليكزارسيس في الجروب باش نكملوا نخدموه. هبطها السيرية. ديجا قربت تلقاها. ها؟ ديجا موجودة السيري في الجروب. انا هبط دو سيري، هبط هذه الثانيه، الاخرى ما خدمتهاش تو نرجع لها، الاخرى فيها الصوم وكل شيء، حبيتش نبدا لكم بالصوم، برشا حاجات فيها صوم، فهمتوني؟ حبيت نبدا لكم بحاجه. كيفاش؟ ليه قلت لي عملت كابتشر يبعث على الجروب؟ ما سمعتكش. قلت لهم اللي عمل كابتشر يبعث على الجروب. به انا لحظه بالله نقص لو انجسترومون خاطر كملنا ونحكي.